كيفكم شو اخباركم اصدقائي؟ اليوم جبت لكم فيديو كتير حلو، فمثل ما شفتوا بالعنوان فيك تصلح اي شغله عندكم بالبيت بسبب هذا المرض. يعني لا فيك تاخذ تلفزيون تصلحه، ولا فيك تاخذ البراد تبعك تصلحه كمان، ولا اي شيء فيك تاخذ تصلحه. فانا الحل جبت لكم اياه عندي. فاليوم التلفزيون جاب لي اياه فيه من كم يوم، فشاشته ما عم توضح كثير، فاليوم رح اعطيكم طريقه كثير حلوه وبسيطه لتصلحه. فجاب لي كمان سيفر اصلحه من يومين، فالحمد لله ما اشتغل. هلا بس صار منيح يعني، حطيته عندي. هلا التلفزيون رح اعلمكم طريقه كثير حلوه وكثير بسيطه لحتى تصلحه. اولا رح تجيب العدة. هاي العدة صح شو بتاعي 700 يعني، بس يا اخي بتحط فيها عدة منيح. شو هاد؟ عمو اسمه ولا 30؟ شو هاد؟ اصبحنا مع العالم. والله تهورنا باسل، بس تعالك اشتري. جبنا اياه نصلحك. يلا لا تفضل. فرجع اشتغلنا، مدري شو صابه، قلنا هاي بدنا نصلحه ومدري شو صابه. فالحمد لله رجع اشتغل. ايه بنرجع لكم. فجبنا العدة صح بدنا فيه، بس بيمشي حالها. اولا شو بدنا العدة؟ الله اجباري يعني العدة بدها تكون بدك تفرض، تعرف شو تشتغل يعني، بدك تعرف شو تشتغل يعني. فهلا مثلا اذا انت قاعده بالبيت ما في شيء تصلحي فيه، فبتجيبي معلقه طبخ، تمشي الحال، او سكين مثلا. هاي شو بتفيدك يعني، مثلا بدون ما تفكي التلفزيون او شيء مثلا. كثير مفيده سريع، بس نجربها يعني. والسكي كمان يعني بالخبط، فدور بتشتغل معك، دور بتصير القصه، فكتير سهله. حتى انتم مثلا خليكم فاك شغله، حتى مفتاح الراس كمان بيمشي حاله هذا. الحمد لله. في كمان اذا ما عندكم شيء من هالعده كلها، بلوك مضبوط، فالخلط بيمشي حاله كمان. طلع شوف. فاذا الاغراض بيشتغل بيرجع على 24. شوف شو صارت الصورة، يعني صح انه بس بتزيد شوي بتصير منيحة يعني. شوف شلون. إذا أراد إن شاء الله رح تدعوا لي كثير من هاي الطريقة، وتنبسطوا كثير مني من هاي الطريقة. عندنا شغلات، أي شيء بيخرب عندكم فأنا مستعد أروح وأصلحه يعني، من هالعدة أو بدون هالعدة كمان. إذا بدكم أي شيء عندكم غلط مستعد أصلحه. فلا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس. هون الحمد لله ما بتشتغل بخير، فأرجوكم ادعوا لي مباشر. لا تنسوا الاشتراك. فعملنا هاي الشغلة يعني مشان ترفعوا هيك يعني، وما تشتغل الحمد لله التلفزيون. فان شاء الله رح ارجع اصلحه وبيرجع يشتغل يعني. ف يعني افضل طريقه لهي التصليح هو عندي يعني. بتلاقوا كل شيء سهل، زرارات وكل شيء بتصلح، كل شيء برجع. شوف شلون هلا الشاشه صافيه يعني اصدقائي، واحلى من هيك ما في. شوفوا كيف محلاها. شوف ايش هلا زرارات. رح تدعوا لي كثير من الطرقات اللي عم بخترع لكم اياها، وان شاء الله المره الجايه بصلح لكم المرات، بصلح لكم الغساله قدامكم، فرجيكم ما في داعي للعلامه كلياتها. بشيلها هيك وبحطها كلياتها على جنب. وشكرا اصدقائي، وهلا لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس.